حبيبتي، علاش على حسابك؟ انا ما فهمتش علاش على حسابك. انا قلت لك راني من الاول نجم نعاونك، نجم نلقى لك حل. ما لقيتيش بوك، ما لقيتيش امك، والله عيب عليهم. القطط تو يجيبوا قططات صغيرين نين ويخلوهم طايشين في الزبله كيكو يمشوا. انا نمشي معاك لمعهد باستور ونعملوا اثبات نسب، وكان لازم نهزك برنامج عندي ما نقول لك ونطلع لك بوك. انت بركة قولي لي، انا هو القطوس الاكحل هذاك ابوك ولا القطوس الابيض؟ انت بركة قولي لي، باهي اعطيني اسمك على الاقل نمشي الحالة البدنية الملديه نقيدك. ملوخية، اسمع ملوخية. والله العظيم كلك تصدم السامي درا كيفاش. ملوخية، اسمع يا ملوخية يا ملوخية. تولي بنتي أنا مستعد نعطيك اللقب نتاعي، تولي ملوخية سانكوحة. مدام سانكوحة. لا يا سمير، احسبي روحك ما سمعتيهاش. كلم فيه. تفاهة تفاهة يا ملوخية. سمير مش موجودة، ما جاوبنيش. يعني الطفل كيفاش أخي ترش تتكلم فيك؟ ها تسمع فيا ولا لا؟ ايش بيك خاطر من جاي ماك تشوف فيا قاعدة مع القطوس نحكي. يا سمير عايش وليدي، شفت الصبري؟ ايه هكا كان في القهوة، بعد جات طفلة هزته معاها ومشت. هزاته؟ وين هزاته الطفل؟ بالله وين باش تهزه؟ بالله مش المركز؟ يا رب شو يعملوا في قهوة في بلاصة مضخمة ولا حاجة؟ خليني نشوفوا الطفل البناويت تلفوا سيرته، الطفل باش يضبع في جرة البناويت، هز معاه مفتاح الدار خلاني ندور في الشارع. بالله كان يبراكوني تو شكون باش يسلكها لي ترى؟ قالت لك كان يبراكوني شكون باش يسلكها لي؟ انت اخترع المجتمع خالتي منجي، انت بركة تو ضربتيني قريب مرشي في مخي، مخي صوت. برا هز معاك القفة وبرا هزها للدار، نايم ماشي حدا خالتك الذهبة. باهي اوكي. ايه اوكي باش نهز انا القفة وانت ما عندكش مفتاح، كيفاش باش ندخل؟ هكا طول عمرك تنقز كي القرد من دار لدار، كداتك باش تدخل لداري، برا هز القفة حطها في الدار، ورد بالك تاكل الطاجين، رد بالك. باهي باهي. اسمعيني ملوخية، اقعدي لهنا، ما تفوتيش الزبلة هذيك، ندبر لك طرف سلامية ولا طرف حليب ونجي. نص الفسة ونجي. ملوخية وكدي غادي. الليلة ليلتك. يا وينك عاد؟ هاني جيتك. هاني جيتك، حتى انا راني نستنى فيك. الليلة الربطق للصباح، الربطق. Bonjour، bonjour. تيت عليك؟ تيتي عليك. انت طبتي ما طبتيش، انت خذي راحتك. فقتي من الدوخه c'est bon؟ اي عايشك، ميرسي اللي جبتني هوني، تعبتك معايا. ما فما حتى تعب، ما فما حتى تعب يا بنتي، تعبك راحة، نقعد انا حياتي الكل نخدم فيك انت وما يقلقني. هيا معايا. نبدو من برا واحنا داخلين. ربطك. هيا معايا. هيا معاك، هيا معاك ليلة صاريه للصباح. والله تحلت في وجهك البيبان صبري. هيا نشطح معاك. تشطحي معايا؟ حتى انا راني نحب نشطح معاك، عندي برشا نحب حطينا موزيكا. ليش شنو ذي ترقد البغل؟ حتى موزيكا حفيالي وليد التونسي، سمير للصيف، محمد علي الاسمر، محمد علي حمود. عندي مخير. عندك مخير، حطي اللي تحبي. هذه نتاع بوليزيفياسيون تمبورال. عاودي قولي لي اش، عاودي قولي لي اش. حط يدي هوني. الور ريزاسيون تمبورال. بالجو عرفني. ماكش نورمال، ماكش نورمال. سمير، اش تعمل هنا؟ يا ودي سرقتي لهنا وانا لوجي عليك. اما قالت لي هز القفه نتاع الخضرة وصلها للدار، خاطر انت هزيت المفتاح سي الشباب. شكون هذايا ملطوخ في الدار؟ والله ماني عارف يا معلم. واو مش تاع ستاق هذايا. يا لابس كواندوات يظهر لي رامي الجريدي. لا يظهر لي هذايا اكل يعمل تعداد سكني. يا خويا اش تعمل في دار؟ لحظة لحظة سيب، لحظة لحظة سيب. يا انت تقول علوش عيد مذبوح. سمي السبابي، سمي السبابي. اللطف اللطف قاعد يتحول افاتار افاتار هذا باش يتحول يولي ذيب. بسم الله. باش يتحول يولي ذيب. سيبوه سيبوه يا خويا ولي دار. يا الزومبي هذا يودي ياكلوا في العباد هذوما يا سمير، والله ياكلوا في العباد، ياكلوا في العباد. يا خويا يا خويا شبيك يا خويا؟ اهرب اهرب يا خويا اهرب لي. اهرب اهرب اهرب. ياكلوا في العباد هذوك. يعمل لك لطفي. ملا فجع اللطف، ملا فجع يا معلم. شنو هذا؟ نعرف عليه انا شنو. يا فرد يطلعش نتاع واحد من الفروخ هذا جا ضربه لهنا ولا ما نعرفش عليه. يا سمير. شو عملت تربحك يا سمير؟ والله ما انا عارف، بطلع بالرسمي هذا. ترى خلينا نشوف لك. اكبس اكبس على سمير، اكبس على السرعة. زيد اكبس مليح، زيد اكبس مليح. اخي ساندرا ويني؟ باش نقول لك ال programme annulé. انا ساندرا. اي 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 سرعة. وك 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 وك. لا تربحك يا سمير، يرزيني فيك يا سمير. لما انا قلنا سامحنا مش بالعاني، ايش حبنا نعمل؟ هبط يدك، touche pas mon poste، هبط يدك فاش تمس. احمد ربي جاتك في الارباق ما جاتش في العظم طول، ولا راك بالعكاكس تو. فهمتي انا شو معرفني بيك، شو مخلتني بيك من قلة العباد نتبع في انسان ضباع وعنده مخ بهيم. ضباع ما راجل صاحبي، والرجاليه تو ما عادش. قرنقص قرنقص، سامحني خويا خليتك وحدك. إيه قرنقص مازال حي هذا. شنية هذيك الحاجة الوحيدة اللي قعدت لي من ريحة الشايب. الله يرحمه. ريحة المعيش، شم شم ريحة المعيش. لا ريحة عم عمر. الله يرحمه. الله يرحمك يا بابا. لا عمر مفتول. ايه كان كي يبدا من البعيد هكا، يبدا يمشي من البعيد هكا وكي يتركز هكا ما يخدم، هو يخدم فهمني، مات من المزود. فهمتش الناس اللي عندك ابن خلدون ذي ما ترقد الا ما لعبك بشعر كان ميساج يهون عجل الحب. فما حاجة اخرى مش نفهمها ابن خلدون، علاش ديما مدور راسك الغد؟ مش باهي راك تقوم معنوز. اسمعني يا ابن خلدون، بالكنا البرقينو مغروم ياسر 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 بالكتب نتاعك. يعجبني الكتاب نتاعك هذاك شو اسمه، كريلي ودمنا، ملو كتاب وملو هو. كيفاش حكيت هكا على الاسطورة نتاع اسبانيا ذاك قيصر الثامن، كيفاش جا هكا لالمانيا وغادروا به الاتراك. ملو كتاب فما في الصفحة 87 هذيك ما قريتهاش، مقطع في الكتاب. وحدك يا معلم، بدي نحبك. كان مش قدر في امك لبس في السرير. شنو دورتوها كباريه؟ ذكرنا عم عملنا الله يرحمه. je t'aime papa. شنو هذا؟ شنو؟ شنو؟ هذا شنو؟ صبري سروال شنو؟ تي ليه هذا شنو؟ شعره مقلوبة. هذا كله شعره مقلوبة؟ اي ما شعره حصان. اي c'est pas normal، لطف عليك. اي تصير على نفس. باهي صبري، حاب نحكي معاك في حاجة. باهي برا اعمل دوره باش تحكي معايا المدام في دارنا، شبيك؟ برا هز قرنقص ولا برا اعمل دوره. ايه عليه نعم في دوره هاني قاعد. شنو قاعد عندنا ما نحكوا، تدري علينا باش نحكوا برا سمير برا. ايه احكوا على رواحكم، انا هنا بهذاكم. c'est bon c'est bon. نحبش نضربوا راه. سمير تعرفوا صبري خطيبي؟ صبري اي صبري. اي اما نحشي به urgent، تمشي تلوج عليه في القهوة اللي تقعدوا فيها هذيك. tout de suite عجاجه. ميرسي. فريره. عايشك. على النسبة. ما ريتي شيء من البهيمة نتاعو. نعرف بهيم ياسر. بهيم. chérie. سوسن استدعتنا على الجالغي نتاعها. على شنو استدعتنا؟ استدعتنا على الجالغي نتاعها. وش بها عندها اسبوع حبلة؟ شنو هي ال galerie؟ chérie ال galerie اللي فيها تابلوات. يا عندنا التابلوات في الدار. اخزري تبارك الله التابلوات، اخزري زينة وعم منجي تفرجي في التابلوات، عليه لازم نمشوا غادي ال galerie. تي صبري يا مان، كل شيء تقولي ليه؟ فدتني راهو. صاحبتي الكل باش يهزوا les fiancés نتاعهم. يهز les fiancés نتاعك وامشي خليني في الدار. بالله انت شنو توا؟ شنو انا شنو؟ انت شنو بالنسبة لي انا؟ انا خطيبك. puisque خطيبي donc لازم تمشي معايا. Fiancé معناها خطيبك، هاك ال pièce montée oui. ارجع لي. مشيت عليه في القهوة ما لقيتوش، ما فما حد. سألت حتى ال serveur قال لي ما ريتوش من الصباح. ريتي القرون نتاع المزود normalement ركبوهم له في راسه. ولا ما لقيتك ولا مش موجود. سمير باش نطلعوا غادي لوج علينا كيف فهمتني لهنا وشوفني تلقانيش تحت الطبق ولا تحت الواه. باهي لوج علي بالباهي عايز سمير. لا لا البهيمة ما تظلمش راهي. محلاها الجالغي سوسن. عويش قولك chérie. فيش؟ في الجالغي. شو ما شبه هذه؟ شو chérie يا magnifique. Tu exagères. واحد عنكبوت سبايدر مان. اسمع برسمك باش يشبر سمير سنقوع وحط معاه بقرة خاطر عارفينه كان بقرة. نقص حسك chérie في بلاصة فين ورا. سامحيني مدام زهره مرحبا مرحبا. عندي ليك تابلو يفتق بالحق. اجا معايا لهنا لهنا لهنا. Et voilà c'est ça. اخزر محلاه صبري. Oui oui. شكون محلاه؟ التابلو هذاك التابلو معناه نكتة كحلة في واحدة بيضة تقول لي tableau. صبري والبوجي ولا تفهم في التصوير؟ من تفهم انت في ال artisanat، انت تفهم في اللبلابي في الهرمه. ابعد ابعد خلينا نتفرجوا. Éclaté éclaté. تحكي مع شكون؟ ترى مع الواحدة. معلم السلام عليكم، ça va شنو الامور؟ اخزر لي هذه شكون؟ هذه شبيها نكتة بوست خاله. Ce tableau c'est le désir. تزاير مش تزاير نعرفها خريطة تزاير نعرفها. Non monsieur non monsieur le désir c'est l'amour. هذه اللغة اللي تحكي بها ما تجيش راك قدام نساء، اسكت باهي قدام نساء مخلطة وانت تحكي باهي ولا قلت لك انا غير يحوي في واحد تقول هكا قدام اخواتك البنات، تقولها انت الكلمة ذي اللي قلتها قدام البنات شوية قدر عادي البهجة ذي. يا اخي ماكش حاسس بالحب خارج من التابلو؟ برشا حب. كان في نكتة كحلة التفلسيف والحب وين تري فيه الحب معناها كلب يعطيك ليك ولاها. هذاك شو نكتة في البحر كرتوشه في الهواء. اسمعني تعمل لي ياك انت ترش في الطن من بكري وكرتوشه ساعة الكرتوش ما عادش تجبد الكرتوش اولا، ونكته في البحر انت سكر فمك باهي تسكت تسكت ناخذ لك غماضك تسكت خاطر تركبها لها باش تشريها. اسكت باهي اسكت. سامحني مسيو يا اخي قد ايه التابلو؟ لك انت مدام زهره 10000 دينار. يهبل 10000 دينار حكاية فارغة. Alors là c'est pas cher du tout. شو دخلك الكار ستي شديها هذيك؟ انا باش نحكي ما نحكيش مع سوسن تعرفني نقدرها انا والكل. ايوه كيفاش تستخسر فيا انا 10 ملايين؟ كيفاش تستخسر فيا انا زهره 10 ملايين؟ يا بنتي زهره مش زهره انا c'est bon ما نشريلكش ب 10 ملايين وقص الحديد رجال تحكي ما نشريوش. على زهره Vraiment madame عندك ذوق ياسر طيب. اسكت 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 لا اسكت انت اسكت سكر فمك انت تهنى صاحبي. على جفتي 10 ملايين ما نشريهوش. لا صبري لا كبري. باش تشريهولي يا ماما؟ مانيش باش نشريه قلت لك تابلو هذا ما نشريهوش انا ب 10 ملايين. حبي بالحق اش قولك في التابلو؟ كان شوفي التابلو اللي نشوف فيه انا تو مخك يقف تابلو سبحان ربي اش خلق وصور. اسمع ما تقوليش نادم اللي شريتها. الحقيقة نادم عزيزتي. اما اموري يا خويا نصرف عليك ملايين مليارات ناخذ لك تحفة ب 80 مليون اموري. Chéri ماكش تشوفك l'ambition. L'ambition كتشوفي انت ال symbole location اللي راه فيها تتحرك. فاش تحكي يا اخي؟ تحكي مع الطابلو. انت تعرف شكون رسمها هذيا؟ هذيا رسمها فرانك هوغان. هوغان انا نشوف فيها دودان دودان اما دودان شنو صبري؟ يا من لعبت به الشمول ما الطف ايدي الشمايل ما الطف ايدي الشمايل يا لو عاد bébé. محلك chéri. اسمع ما قلتليش عملت لي فيك الحكاية كلمت تا منجيه؟ منجيه شكون منجيه؟ منجيه امك شكون منجيه؟ امي اسمها منجيه نسيت انا حكيت شنو؟ نغمزك كده حكيت شنو؟ فاش قمت تغمز فيا؟ يا بنتي لا نحكي لك ما تحكيش قدام التابلو لعل واحد ورا التابلو يتصنت. تيزي عاد chéri الحكاية اللي حكينا فيها في الجاليري قبيلة. انا جاليري يا بنتي عندي برشا ما مشيتش للستاد قلت له جاليري. نعم ما انا كنا في الجاليري قبيلة وحكيت لك الحكاية. يا بنتي تليفوني طاح charge انا باش ياك طاح charge تليفوني وما دخلتش الجاليري. ما chéri قاعد تلف في الحكاية ما قلت لك كلمت تا منجيه على عرسنا كلمتها على عرسنا شنو؟ نسيت؟ شبيك chéri قاعد تلف؟ وينو؟ شنو اللي وينو؟